سيدنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شوف، اليوم ان شاء الله واحد l'appartement اللي هي الشقة الاخيرة اللي مازال متوفرة في هاد l'immeuble R+3، فيه appartement فقط في كل étage، 88 متر. غادي نشوفوها بثلاثة ديال الغرف، salon، cuisine، جوج ديال الحمامات وجوج ديال les balcons. appartement اللي جات في immeuble على شارع كبير، جريدة en face. غنعطيكم بحول الله جميع المعلومات والتفاصيل على هاد l'appartement ديال اليوم. au même temps غادي نخليو ان شاء الله رقم المقاول في la vidéo للتواصل معه مباشرة من اجل الاستفسار على هاد الشقق وال négociation في le prix. على بركة الله، l'appartement ديال اليوم مساحة ديال 88 متر. l'entrée ديال l'appartement هو هذا، تيجينا porte blindée. وحنا داخلين، اول حاجة كنلقاوها على اليمين ديالنا هو الحمام الرئيسي، و en face l'entrée ديال l'appartement تيجينا هاد l'habillage مع هاد المراية له. appartement اللي متوفرين فيها شروط ديال الدعم، فيها 7 المليون ديال الدعم. نفس المقاول عنده شقق اللي في طور الانجاز فيهم 10 ديال المليون ديال الدعم، مساحات كتوصل حتى 70 متر. اللي بغى réserver في هاد الشقق يكونوا موجودين قبل من الصيف. موقع تواجد هاد الشقق بمدينة حد السوار، كنهضروا على centre-ville ديال مدينة حد السوار، 88 متر بالثمن ديال 61 مليون. مازال متوفرة فقط في ال deuxième étage، déjà تبعت ال premier، troisième و l'appartement اللي في الطابق الارضي. les appartements اللي في طور الانجاز بنفس هاد la gamme اللي كنشوفوا اليوم في هاد l'appartement ديال 88 متر، المساحات كتوصل حتى ل 70 متر، فيهم 10 ديال المليون ديال الدعم. على l'entrée ديال l'appartement على اليسار كيجينا الصالون، الشرجم ديال الصالون بواحد الاطلاله على البالكون اللي جاي من la cuisine. غادي نشوفوا ان شاء الله من la cuisine، au même temps نشوفوا l'entourage ديال هاد الشقق، الموقع اللي كيتواجدوا فيه. صالون كبير واخد الحق ديالو من المساحة ديال الشقه، صباغه ديال الخيال في l'appartement بالكامل. الارضية كتجينا بهاد الزليج 60 على 60 brillant، جبس faux plafond simple ب LED ب les spots. عندنا هاد les niches في الصالون عطاو حتى هما اضافه الجمالية ديال الصالون. من روائع شقق مدينة حد السوالم. عندنا هاد ال meuble TV بهاد l'habillage ديال العود وبهاد les tiroirs. نمشيو ان شاء الله دائما بالترتيب. شفنا الحمام الرئيسي على l'entrée ديال l'appartement على اليمين، وعلى اليسار لقينا الصالون. حدا الصالون على اليسار عندنا la cuisine، cuisine ما شاء الله اللي حتى هي كبيره، جات معزولة على الصالون. نشوفوا البالكوني في la cuisine اللي غادي حتى عند الشرجم ديال الصالون، ونرجعوا ان شاء الله نشوفوا المطبخ والجماليه ديالو. بالكو كبير، هذه هي جريدة والشارع اللي جات فيه هاد الشقة، centre-ville ديال مدينة حد السوالم. la cuisine اللي مخدومة بالسيليستون عوض الرخام، و deux panneaux ديال MDF جوج ديال الالوان عطاونا هاد التناسق في la cuisine في هاد l'appartement ديال 88 متر. les vitres encastrées في سيليستون. l'équipement ديال la cuisine بطبيعة الحال كالعادة فيه trio، la plaque، فيه la hotte وفيه ال four. كنشوفوا واحدة من اروع الشقق اللي كيتواجدوا حاليا بمنطقة حد السوالم. appartement بهاد la gamme كتباع كيف ما كنشوفوها بالثمن ديال 61 مليون، ثمن قابل للتفاوض زائد شروط الدعم اللي كتوفر في هاد الشقة. في هاد الاونة الاخيرة كانوا كيسولونا الناس بزاف على des appartements في حد السوالم اللي فيهم 10 المليون ديال الدعم. اول مرة كنلقى des offres بهاد المواصفات وبهاد الشروط. عند هذا المقاول بهاد la gamme ونفس هاد la finition اللي كنشوفوا. Des appartements بمساحات اللي جد معقولة و des prix bien sûr les raisonnables، في نفس ال quartier، ب10 المليون ديال الدعم، قلب مدينة حد سوالم. الناس اللي intéressés بهاد الشقق اللي في طور الانجاز، الاعلان ان شاء الله يكونوا موجودين، ما بقاش لهم بزاف. كيف ما شفنا في البداية ديال la vidéo، يكونوا بحول الله disponibles قبل من الصيف. الناس اللي intéressés بهم، رقم المقاول في la vidéo، يمكن حتى هما تستفسروا عليهم وتزوروهم في عين المكان. هاد l'immeuble R plus 3 في 3 appartements في كل étage. اول غرفة كنشوفوها في هاد l'appartement ديال 88 متر اللي جات حدا la cuisine وقبل من la chambre parentale. كاين واحد البالكو كبير، l'accès لهاد البالكون نقدروا نخرجوا ليه من هاد la chambre، sinon نقدروا نخرجوا ليه من la chambre parentale. بنفس الاطلاله بطبيعة الحال اللي شفناها في البالكون اللي كاين في la cuisine، نفس الاطلاله عند هاد البالكون. بالنسبة للابواب، كلهم ابواب تركيه باش تخدم هذا المقاول دائما في les projets ديالو كاملين، من الباب ديال l'entrée لباقي الابواب اللي وسط الشقة ابواب تركيه. ثاني غرفة في l'appartement ديال 88 متر اللي هي la chambre ديال les parents، الارضية ديالها مخدومة بهاد الزليج faux parquet، وفيها حمام ديالها بطبيعة الحال، suite parentale، فيه حمام وفيه dressing. حمام تقريبا راه مخدوم بنفس la gamme ديال الحمام الرئيسي اللي شفناه على l'entrée ديال l'appartement على اليمين. فيه حتى واحد la niche اللي عطات اضافه للجماليه ديال الحمام. عندنا فيه هاد ال vasque، مراية ديالو. نشوفوا البالكون ان شاء الله ونرجعوا نشوفوا ال placard. Voilà، balcon كبير كيف ما شفناه شاد هاد الغرف بجوج بنفس الاطلال. بالنسبة للالومنيوم باش مخدومين هاد الشقق عند هاد المقاول، دائما تيخدم بالالومنيوم les confort bombé. الومنيوم اللي كنلقاو غالبا فقط في الشقق ديال ال haut standing وشقق ديال اللوكس. بلاكار كبير في la chambre parentale بجوج ديال الابواب. ونرجعوا ان شاء الله لوسط الشقة ال séjour باش نشوفوا الغرفة الثالثه، هي اللي مازال ما شفناهاش. بالنسبة للغرفة الثالثة جات على l'entrée ديال l'appartement وحنا داخلين على اليمين، كيف ما شفنا كاين الحمام، وحدا الحمام كاين الغرفة الثانيه. اولا الغرفة الثالثة في هاد l'appartement ديال 88 متر، الثمن ديال 61 مليون قابل للتفاوض، centre-ville ديال مدينة حد السوالم، فيها 7 المليون ديال دعم السكن. سيدنا، نشكركم جزيل الشكر على المشاهده، كنتمنوا من الله ان هذا العرض ديال اليوم يكون كان في المستوى ونالت الاعجاب ديال الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.